الله الرحمن الرحيم. دي تجربة على التفاح الأمريكاني علشان نعرف هو فعلا المفروض إن احنا نقشر القشرة الخارجية بتاعته ولا لأ. فاحنا هنعمل تجربة عملي علشان نثبت إن في مادة هو متغلف بيها، مادة شمعية هو متغلف بيها، والمفروض إن احنا ما ناكلهاش، عشان بعض الناس اللي المفروض إن هي مش عايزة تقشر القشرة بتاعتها دي. فاحنا هناخد التفاحة زي ما انتم شايفين، تفاحة أمريكاني أو الدارج اسمها في السوق تفاحة أمريكاني، ماشي. هناخدها وهنحط عليها ميه سخنه. ادي البراد بتاعنا احنا اوريدي عملناه بميه سخنه. الخطوه اللي بعديها هناخد الميه السخنه وهنحطها على التفاحه. طبعا في ظرف ثواني هتنشف من عليها. ويبدأ اللون الباهت الابيض اللي احنا شايفينه دلوقتي زي ما انتم شايفين لونها اتغير ازاي. المنظر بدأ يتغير تماما، بدأت المادة الشمعية تظهر زي ما انتم شايفين بتتحك. انتوا كده تقدروا تشوفوها. طبعا المنظر واضح جدا، مادة شمعية ملاصقة بالطبقة الخارجية زي ما انتوا شايفين على اول السكينة. ده المنظر بتاع التفاحة الأمريكاني بعد ما اتعرضت لشوية مية. ودي تجربة معمولة عشان نثبت لكم إن في مادة، ويا ريت بعد كده تبقوا تقشروا التفاح دوت قبل ما تاكلوه. تحب تقول إيه للسادة المستوردين؟ خلي عندها لكم شوية دم. حسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم عزيزي المشاهد، لا تنسى الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء